ولو انجاز واحد عمله قيس سعيد سواء ادخال العباد للسجون. وعد بالمشاريع، قال ابشروا ابشروا يا جابس. الفساد في داره، الفساد مرته فاسدة. يا استاذ بشر رجاء اعطيني دليل، اعطيني دليل واضح، شو الفساد السياسي المالي، اعطيني دليل. هي تتدخل في كل القضايا في تونس وتاخذ بالرشاوي بمساعدة عاد شبير. مرتشية، هي مرتشية، وولدها مرتشي، ونسيبها مرتشي، ونسابهم الكل مرتشين وينهبون الشعب التونسي. عندك دلائل يا استاذ بشر؟ معطيات والا مجرد ظنون يا استاذ بشر؟ وهي من تتحكم بالنقل الموظفين اللي يخدموا عند قيس سعيد واللي كانوا سابقا يسمون قضاة. كانوا سابقا يسمون قضاة، تو موظفين، تو معاونين بوليسية تسمى. هي من تتحكم في نقلتهم، في تسييرهم، في كذا. عاد كشبيل كل رجال الاعمال في بيروه. نوفل سعيد كل رجال الاعمال في بيروه، وهذا ثابت عند الشعب التونسي.